عليكم، كي دايرين الناس اليوتيوب؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. كي دايرين؟ هانيه الامور؟ ايوا كيف ما كتشوفوا اليوم فيديو جديد و vlog جديد ونهار جديد. قلبتم ياكم. انا جيت لمدينة كما قلت لكم تطوان، بالضبط في المضيق. ايوا الدنيا صراحة زوينة هنايا. صراحة انا كنهضر بشويه، صراحة ما مولفاش انني نخرج بشي فيديو، والله ما مولفه باش نخرج شي فيديو بحال هكا، كنزعمش. المهم حتى شوية ونصور لكم شي لقطات خفيفة ظريفه. واحد السلام عليكم الخوت، احنا جينا لتطوان، واحد المشكل وقع لينا، الانسان خصو ملي يجي يفكر فين غادي يسكن. مع جينا حنا بالزربه ولقينا واحد الدار ما عجبناش، وداكشي فيها الغمليه واخا طالبين واحد الثمن، وداك الثمن ما تستاهلش هذيك الدار. والمهم دوزنا فيها باش ما عطانا ديك الليلة، جينا مع ديك 8 ديال الليل، خدينا من بالليل من دار، ولكن الكرا زعما مناسب ماشي شي حاجة. وبقينا تنقلبوا. هادشي علاش بغيت نقول لكم شي خص الانسان قبل ما يفكر يسول ويعرف الدار اللي غيسكن فيها وشي حاجة تكون نقية وزوينه. انا عايزه نقول لكم الخوت، انا اول مرة تنهضر معكم في فيديو باش وسمحوا لي على هادشي. انا تنقول لكم والدنيا راه زوينة هنا، اللي بغيت نلف الوقت وبغيت راه زوين البحر، الناس محترمه وهادشي اللي عندي. بغيت نقول لكم بغا يجي راه الدنيا زوينة زاهره، يدوز وقيت زوين. وهذه حنا جينا العائلة ندوزو ان شاء الله شي وقيت زوين، كل مرة فين غادي نمشيو ان شاء الله. وهادشي اللي بغيت نقول لكم، ولا بغيتو تجيو راه الدنيا زوينة، الامن والامان زعما فين ما مشيتي راه ما كاين حتى شي مشكل هنايا، دوز اي حاجة اللي بغيتيها كاينه، زعما زوين الدنيا. اللي بغى يدوز vacances زعما هنايا راه بخير زعما. واش اللي بغيت نقول لكم، واجيو تطوان راه ما كاينش بحال. سهلة سهلة الصيف باش غيجي. وزيدي قولي. غنتوتر بزاف حيت اول مرة تبان فيديو، داكشي علاش ما عرفتش شنو تقول. المهم داكشي اللي قالت لكم راه كلشي هو هذاك، يعني كلشي صحيح، يعني ما الشيء اللي لقينا دابا هذا هو المشكل اللي لقينا فيه دابا هنايا. صافي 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 صافي. الثاني. مزيان تما فوق الكره تخرج. يلا، برافو، عاش. إذا الفريق، رئيس الفريق فتيات القوة، فريق. باش ما تعرفوش. إيه، باش ما تعرفوش. باش ما تعرفوش. وين المشاهدين؟ هادشي زوين. لا، خايب. اجوا فين غير يسوقوا تما. صورينا نحن، صورينا تقدر. هذا الا كان شي واحد حداه هو غتخلصي. انا قلت.